درتو مصغر درتو كبير على لو بابي هذا. لو بابي هذا اسمه بابي كرافت، كاع عند بائع القماش ولوازم الخياطه نديرو عليه لو باترون. هزيت لو باترون تاعي، درت هذا على الامام الكاشكار، ندير وحده برك بصح في لو باترون في لو تيسو يجوني على زوج، لا مونش الخلف، لا جوب ما درتهاش طويله ما نديش بزاف لو بابي، بصح في لو تيسو نهزها نورمال. فصلت وحده تاع لو دوفون، هذا لو دو كامل، كي ندير لو دوفون نطبقها لبرك ونخدم. عندي لا سنتور ثاني نحسب 8 فوا 2، ندير القماش تاعي لي زيبانغل على لو كوتي هنا، لا ليزيير ندير له لي زيبانغل، نحط بعد ما درت لي زيبانغل نحط لو باترون تاعي، نعدل لو تيسو مليح باه ما يجينيش فيه ديفو، ندير لو باترون بلي زيبانغل، نفصل لو دوفون ولو دو لا مونش ونخلي حق لا جوب. بعد ندير لا سانتور و لي بارمونتور يعني السجاف تاع لو دو تاع لو دوفون. كوم لو تيسو هذا مخطط نحاول نخليه دغوا فيو يعني على نفس اتجاه القماش هكا. نقص طبعا هذا لو دوفون. نزيدو نديرو الظهر، عندنا الظهر فيه سيسو يعني القماش يكون مطبق منا، باه نفصلو نحطو لو باترون تاعنا ونفصلو. بالنسبه لا جوب نقيس الطول اللي نسحقو ونقص. عندي الطول حسبته من حتى لهنا، الطول تاعي اللي نسحقو، نحط لو باترون تاعي ونبدا نقص. هذا الخلف تاع لا جوب نقصو بالقد، والامام كي نعود حنديرو نحيه بوحدو ونقص فيه هاد لا بارتي هادي تاع لو فونطر. نحي الخلف نفرقو على الامام. عندي هنا التطبيقه هذه كنديرها جهه السالفه للدو، نحفرو ونقص كتبقى لينا مونش نديرها. ما ننساش حاجه نكرونطي الوسط تاع لا مونش هكا، من بعد نعرفو كي نخيط غوبير هكا. ميم في لا جوب نكرونطي تاني الوسط تاع لا جوب هكا، ولي بانس نقيس لو باترون برك باه ندير لي بلي مش لي بانس، نقيس لو باترون. لو دو ثاني نكرونطي في لو با تاعو، ولي بانس تاع لو دو نحسبهم منا برك هكا.
شويه من وشويه من باك. نفس الشيء لو دوفون. نحسب كونطي هنا شويه برك هكا هكا هنا في لي باس. وهذا اللي من الفوق نماركيه، ندير ايبانغل هكا ونماركي ستيلو ولا بالماركر. هنا عرفت هكا. في الكوتي الاخر ثاني نفس الشيء هكا. وهذه ثاني نماركيها برك. فوالا. نولي درك ندير لابارمونتور اللي هي السجاف. نبدا بالامام. هنا لو كاشكور كيف يجي هكا، هادي فوق هادي نحسبو 10 سنتيمتر هادوك، ومنها تاني 10 سنتيمتر نديرهم في لو ميم بوين، تلاقاو في نقطه واحده. وهنا يجيو لي بانس، تجي فيها لي بانس. لابارمونتور اللي السجاف لازم تجي في هاد الشكل هكا من ومن. كيفاه نديرو؟ نجيب القماش يكون في نفس ضوافيل، يعني الخطوط متماثله، يكون الوجه مع الوجه، الوجه مع الوجه، نطبقوا. لابارمونتور تجي هكا كنخيطوها، يعني بالعكس بيان سور هكا. نخيطوها الخياطه تجي على 0.5 ولا 0.7 سنتيمتر هكا حتى له. نفس الشيء نديرو لابارمونتور تاعو. نجيبو القماش هذا من لي شوت اللي قعدوا لي. لو تيسو يكون هنا مطبق على تنين كيما الباترون بعد هكا. لي تيسو من ومن نفس الشيء. فوالا. هذه هي لابارمونتور تاع لو دو. كي نخيطوها ونقلبو تجي هكا. بيان سور نخيطو على 0.7 سنتيمتر. بقات لنا لا سانتور. كيفاه نديرو؟ نجيب الباقي تاع القماش لي شوت اللي قعدوا لي، باغ اكزومبل كيما هكا قعدت لي دي شوت، نديرها. قلنا نديرو 4 سنتيمتر، طول نديرها طويله. نزيد وحده اخرى من تحت باش تجيني طويله. لا سانتور هذه نزيد لها بين لكم في لاغوب لي غونس. لي غونس هادو اللي نحطو فيهم لا سانتور اللي حامي تاع لا سانتور. هذه هي لا سانتور
تجي نلصقها هكا في بعضها من نخيطها هكا في بعضها ب1 سنتيمتر، ومن بعد كي نخيطها نطبقها هكا ونخيط لو طوق كامل. نخلي برك بلاصه نخيط حتى لهنا هكا، نجي مخيطه هكا تجي رقيقه لا سانتور هذه، نخلي برك وين نقلبها وخلاص. لي غونس كيف يجيو عندنا ندير 3، تجي وحده على لي كوتي من ومن باه نركبوا فيها لا سانتور، والثالثه تجي في الخلف في النص. كيف نديروها؟ نديروها هكا على لا سانتور كي نطبقوها تجينا هي 4 سنتيمتر مع الخياطه تجي واحد 1 سنتيمتر هكا، هي تجي كبيره شويه هكا باش تعقب فيها لا سانتور وخلاص. نديرها 3 سنتيمتر العرض. والطول هما تجيو 3، دونك هنا تقريبا 20. ندير الوحده كل وحده الطول تاعها 6 سنتيمتر 6 سنتيمتر، ويدخلوا لداخل يزيدوا ينقصوا في الخياطه. فوالا هادو هما يجيو مطبقين هكا ويتخيطوا من في لاغوب في لاطاي. كنوليو للخياطه. عندي نبدا بلي بانس، هادو لي بانس تاع الامام، هاي لا بانس ماركيتها عندي نطبقها هكا. كي نخيط في لا ماشين نخيط من الوط من لو با حتى الفوق لا بانس لو بوين هذا، نخيطهم بكل تاع الامام وتاع الظهر. بانس تاع الظهر نحددهم برك، نحددهم للجهه الاتجاه هكا متعاكسين هكا، الجهه هذه الكوتي منا الجهه هذه نحددوه هكا كي يتخيط هكا. ندير لا بارمونتور السجاف نركبو تاع الامام تاع الظهر ونزيد تاع الامام. هنا ثاني لي بانس راهم هكا، فوالا نحددهم على لو كوتي منا، والكوتي الاخر ندير العكس. نحددها لو كوتي هذا تسمع لو كوتي اللي وين يتخيطوا الجناب، لكن نخيطها تجي الخدمه نظيفه. وندير لهم لا بارمونتور السجاف. هذا الوجه تاع الامام نحط الوجه مع الوجه هكا، ونخيط 0.7 ولا 0.5 حتى هكا خيطو، نكرونطيه ونقلبو. نفس الشيء الكوتي الاخر والخلف ثاني لا ميم شوز. ندير نحط الوجه مع الوجه ونخيط نفس الشيء، نعتمد نفس لي ميزور اللي نخيط بهم في كل لا تونو. هنا ندير هادو اللي يجيو هكا نديرهم 0.7 في لي كوتي، ندير 1 هكا نخيطو نكرونطي نقلبو نحددو. قلنا لي بانس ودرنا لا بارمونتور. هنا لصقتها بالشريط اللاصق هكاك، لصقتها برك بالحديد. قالي نركب الكتاف مع بعضهم تاع لو دوفون، نركبهم هكا، نحط الوجه على الوجه هكا، ومن بعد هذه لا بارمونتور هذه نقلبها هكا ونخيط على 1 سنتيمتر منا والكوتي ثاني. الكتاف مع بعضهم هنا نكرونطي برك، نكرونطيه بالمقص باه ما تجيش هنايا في لو بوين هنا تجيش خشينه. ومنا ندير سورفيلاج كي نقلبها
تجي كيما هكا. تجي الخدمه نظيفه. هادو الكتاف هنا من داخل. ها نشوفوا كيفاه جات منا لصقنا الكتاف، بقالنا لي كوتي. قبل ما ندير لي كوتي ندير نيرفور في لو طور كامل حتى اللوط هكا. نبداها من نطلع حتى لو دو ولو كوتي الاخر تاع لو دوفون. لو كوتي هذا نديرو فيه لا فيرميتور هكلا. واش ندير؟ نقلب القماش تاعي ونخيط منا لهنا واحد 4 سنتيمتر، ومن بعد ندير لا فيرميتور كلير. تجي سي بون. درت لي كوتي. دركا نديرو لو مونشور. عندنا لا مونش. قبل ما نديرو لو مونشور نخيطو لا مونش تاع. اول حاجه نخيطو لو كوتي ولوغلي ولي نديرو على لو كوتي نديرو على 1 سنتيمتر خياطه، ونزيدو لو طور كامل تاع لوغلي. خيطتها فوالا. شوفوا كيفاه ما تجيش كلوش بزاف، تجي شويه بكاريدا. درت لوغلي هكا ندخلها في لو في لو مونشور وندير لي زيبانغل. تجي الخياطه مع الخياطه هكا فوالا باه ما تجيش مديرابي على بعضها، وتجي لا فينيسيون نظيفه. ان شاء الله تكون واضحه. وهنا وين كرونطيت لا مونش نحطهم مع ليبول بعد. خلصنا لي مونش. نحددهم برك من هنا، ندير لهم سورفيلاج. تجي الخياطه مع الخياطه هنا على لو كوتي من الخياطه مع الخياطه. الكتاف هذه هي. ندير لهم السورفيلاج ونحددهم، ونولي لو با تاع لا غوب يعني لا جوب. هنا لا جوب ندير الوجه من داخل مع الوجه، ونخيط لي كوتي من على 1.5 سنتيمتر، ومن بعد نلصقهم في الهو. هنا حددت لي مونش، درت السورفيلاج وركبت لي كوتي تاع لا جوب، ركبتهم ودرت لهم السورفيلاج. واش ندير؟ نقلب لا جوب
ونشوف الامام تاعها. عندي هذا الامام ندخلو كوم ان صاك هنا في الهو هكا نكون ايبانغليت لو دوفون تاعي باه نلصقو في بعضه، وندير لو ميليو مع لو ميليو تاع لو دوفون ولي كوتي مع لي كوتي هكا، نلصق بلي زيبانغ قبل ما نخيط. هاك لي كوتي مع لي كوتي لو ميليو مع لو ميليو، ونزيد لي بلي نحطهم مع لا بانس هاك. هنا قبل ما نخيط لو با واش ندير؟ نخيط منا اللهن في الرقبه في الكروازي هذا حتى اللهن، ومن بعد نركب لو با. هنا خيطتها منا لو كوتي هذا هنا منقلبه، نحكمها بلي زيبانغل، هاد لو كوتي نحكمو بلي زيبانغل باه كي نخيط من بعد مع لا جوب يلصق، ما كان لا نزيد نخيطو هو، سينو نحكمو بان بوين هنا برك. نزيد نقلبها لكم تشوفوها من قدام. فوالا خيطه من حتى اللهن هاك. هادو حكمتهم بلي زيبانغل. داخل لا جوب كيما قلنا، لا جوب في لا غوب لو يقعد كيما راه، ولا جوب نقلبها ونشوف لو كوتي تاع الامام، ندير لي بانغل هك باه كي نجي نخيط ما تكسرليش البرا. فوالا نزيد لي كوتي تاع لا جوب مع لو كوتي الاخر تاني ندير بلي بانغل لي كوتي من ومن، ونزيد لو ميليو تاع لو دو. فوالا فوالا هاك. كان نحسب لي بلي هنا من لي بانغل من لو ميليو هذا نعدل، ما تجينيش مكمشه، لازم يجي كلش بلا. نمشيها مليح كي نوصل لا بانس اللي الفوق، هاي لا بانس كي نوصل ليها تحبي تحبسي بابانغل، نزيد من لو كوتي من الجانب، نزيد نعدل لو تيسو تاعي حتى يجي حتى تكماش، نوصل لا بانس هنا لو بلي درتو شويه كبير لو بلي باه يجيني باهي هكا، ونطبقو هك نعدلو برك وندير البانغل يجي الجهه هذه. كي نقلب لا جوب تاعي لاحظوا كيف يجي هك. لا ميم شوز كوتي الاخر لي زيبانغل نحكم من لو ميليو نفس الشيء، نعدل حتى لا بانس ندير ابانغل هنا، ومن الجانب لو كوتي فوالا كي تفورمالي لو بلي واش ندير نفس الطريقه كيما هنا، نجي هك على لو كوتي هذا. في الظهر نفس الشيء، عينت لو ميليو هذا لو ميليو، نشوف لي بانس تاع الظهر واش ندير من لو كوتي، نجيب التيسو هك ندير اون ابانغل، ندير اون ابانغل نجيب منا من لو ميليو هاك، وندير اون ابانغل نفس الشيء لو كوتي الاخر، ونخيط لو طور كامل. هنا خيط لا جوب مع لو
درت السورفيلاج كيفاه جات لي بلي كيفاه جاو لو كوتي هكا، هادي منا لو كوتي هكا مع لي بانس. في لو دو لا ميم شوز، لي بلي ان شاء الله تكون واضحه من لو كوتي هذا ولو كوتي هذا مع لي بانس. هذه هي هنا نخيطها بين سور بيكور لو طور كامل تاع لا طاي. يبقى لي لوغلي درت السورفيلاج. نولي لا سانتور، لا سانتور خيطتها منا باسكو دو مورسو، خيطتهم حددتها كرونطيت، نخيطها نحددها الساع ومن بعد نقلبها هكا اون دو ونخيط لو طور كامل. نخلي برك هكا حتى لهنا، نخيط لو طور هذا كامل شويه، نخلي اسباس من ومن باه نقلبها ونحددها ونعاود نخيطها من فوق. لي غونس هادو اللي يجيو مع لا طاي طبقها هكا ونخيط هك قد ونقلبها. هنا درنا لا بيكور منا في لا طاي كامله حتى للظهر. كنحط لي غونس هاني خيطتهم حددتهم قلبتهم وحددتهم، لي غونس ولا لي باسون اللي تعقب فيهم لا سينتور. هنا درت وحده جربتها، نخيطها بالطريقه هذه، نحسب ان يدمي من وان يدمي من ونخيطها، نحطها بالشكل هذا وين الخط وين خيطت من داخل نحطها هك ونخيط 1 سنتيمتر مثلا ولا 0.5 ونقلبها هكا. كي نقلبها نزيد نخيطها منا بون نيرفور برك، ونزيد لو كوتي هذا نكون مركيتو تاني، نطلعها هك في لا ماشين نخيطها ونقلبها هكا ونخيط لداخل، ونزيد لا ميم شوز نخيطها من فوق بون نيرفور. غنديرها في لو كوتي هذا باسكو غندير 3 في لو كوتي هذا منين لا فيرميتور كلير نتزيها برك شويه هك ولا هك هنا، وفي النص تاع لو ميليو تاع لو دو ما بين لي بانس ولي بلي هنا نحسب المسافه هذه لو ميليو تاعو نحطهم فيها هك هكا لا سانتور تجي داخل. فوالا خيطتهم لي باسون ولا لي غونس تركب عليهم لا سانتور هكا لو كوبي هذا وهذا لو دو. درت لها لوغلي نعطيها لكم واجده. فوالا لا روب واجده. شوفوا لو كروازي يعني لو كاشكور يجي حتى لو كوتي هذا برك، لا سينتور تجي في مع لي باسون هادو منا لو كوتي هذا لو كوتي ما فيهش لا فيرميتور كلير لي باسون. شوف كيفاه يجي لهنا يجيو كوم في مع لا كوتور. le dos l'encolure rentre les manches le passant تاني منا لا روب طويله. لو كوتي هذا فيه لا فيرميتور كلير منا تحلها وتقفلها باه تقدر تلبسها لا ميم شوز منا. هذه هي ان شاء الله تعجبكم، ما تنسونيش بلايك ابوني. باي باي.